مشاهدينا الكرام، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة للتوصل بأحدث الأخبار الوطنية والدولية. كشف موقع سبوتنيك الروسي أنه بعد شهر من قرار الجزائر وقف تدفق الغاز الطبيعي إلى المغرب، تواصل شركة النفط والغاز الوطنية سوناتراك تزويد الشركة مغربية بالغاز المسال. وقال الموقع في نسخته الفرنسية إن الناقل الرار، وهي سفينة تابعة لشركة جزائرية، نفذت عمليات تجريد في مينائي الجرف الأصفر والمحمدية في الفترة ما بين 21 ونبر المنصرم والواحد دجنبر الجارية، وهو ما كشف عن وجوده الصحفي الجزائري أكرم خريفة بناء على معلومات قدمتها مواقع التعقب البحرية. وكشف ذات المصدر نقلا عن مراسله بالجزائر أن إدارة سوناتراك رفضت التعليق على وجود الناقلة التابعة لها في مينائي الجرف الأصفر والمحمدية. ونقل الموقع من مصدر داخلي في الشركة طلب عدم ذكر اسمه قولها إن شحنة الغاز المسال كانت متجهة إلى شركة إفريقيا غاز التابعة لرئيس الحكومة المغربية عزيز خنوش. وأضاف المصدر تعود العلاقات بين إفريقيا غاز وسوناتراك إلى عدة سنوات. أصبحت الجزائر أحد الموردين الرئيسيين لغاز البترول المسال للشركة المغربية، ويستمر العقد حتى 25 ديسمبر 2021. نشكركم على حسن المتابعة. إلى اللقاء.